راه اللي لقى شي مريض في الطريق فيه السكر ولا عنده العصب ولا عنده شي مرض، شي، خصك ما تخلعوش. راه الا كان شي واحد فيه السكر مسكين، واحد طيب عنده السكر، خاصك تلقاه في الزنقة وتقول ليه شتي لك، دير واحد الكلمة بحال ضربتي ليه برا، اختلعتيها بوحدك السكر. اش كاين عنده السكر؟ كيقول ليه واخا انت عرفتي مسافر بالك على وجه الموت، غادي تقول ليه لا لا والله لا بدا هادشي كيتحسن، وبحال ما عندك السكر عرفتي كيقول لي ربي والله السيدة بخير، كتبان ليا بخير. زعما انت غادي تمشي للطبيب غيقول لك السكر بدا كيرتفع، ها انت والله في ايام شوية واليوم زادتي كاع تحسنتي بخير، وماشي تلقى واش هو المامون هذا، والله الله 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 انا زدت 20 غرام اخرى، وانت الا طولتي لي اربعة اخرى الله يرحمك. لا لا، درك الطبيب راه كنت بيت موت، ما كيف يقول لي صافي ساليتي معاه. لا، قول لي بخير. وإلا الانسان شتي شاد بهيمة في السوق كيبيعوا فيها ولا كذا، ميك عليه، ماشي تجي تفرقك، انا ما ديروش، راه مشى كذا. هادشي شغل الباديه، وين تبارك الله عليهم هذا. لا، درك راه كاينه واحد النقطه، كنبداو نقولوا شتي هذا عروبي وهذا راه من العروبيه. شتي العروبية بدا مشات 75، هذا راه ولد عروبيه، والله الا ولد درك كابر في درك حبيبي. واني هذه النقطة نقولها لك، العروبية مشات فيا فاش كانوا، وكثرتوا عليا هذه الكاميرا باش نقلب بالتبن، ها وحده هادشي.